صباح يسوع، صباح مليان بركة، مليان نعمة، مليان رحمة، مليان فرح وتشجيع. خلونا في البداية كده واحنا جايين كده في محضر ربنا نهدي كده نفوسنا، تعالوا ناخد بعض كده ونروح لأحلى مكان ممكن نروحه، لحضن يسوع. تعالوا كده نترمي في حضنه، ناخد بقى جرعة حب، حنان، رحمة، غفران، طبطبة، تشجيع، فرح. حط ودننا كده جنب بقه ونقول يا رب إيه اللي في قلبك ليا النهاردة؟ نبصله كده ونتملى بجماله من قريب، نشوفه فنتغير شوية شوية، نبقى شبه يسوع، فالناس تشوف فينا شخصية يسوع مش شخصيتي أنا.
الكلمات اللي جاية في الترنيمة أو الطلبات اللي جاية طلبات مشروعة جداً وعلى قلب الله وفي مشيئته، هي الكلمات اللي كنا بنقولها دلوقتي. أريد أن أعرف ما في قلبك، أريد أن أشابه صورة ابنك، أريد أن أكون قرب قلبك، أن أنظر من قريب وأعاين وجهك. من فضلك ما تقفش برا، ما تقفش من بعيد، أنت عندك الحق والحرية أنك تترمي في حضنه وتتمتع بكل بركة روحية في السماويات. خلونا نبتدي كده اجتماعنا، غمض عينك وحاول تقول معنا الكلمات دي، صليها بصورة شخصية جدا، وتأكد أنه لو صليتها بحق وحقيقي الله بيصدق وبيستجيب. نشبع بيك عشان نشوف مجدك بوجه مكشوف، فنتغير إلى تلك الصورة عينها من مجد إلى مجد كما من الرب الروح. افتح عينينا يا رب عشان نتمتع بيك. خلونا نكمل صلاة، قول يا رب بصورة شخصية، خلي حضورك يملى عينيا، أنا مش عايزة أشوف النهاردة غيرك، أنا برمي كل حاجة موتراني أو بفكر فيها، املى عينيا بجمالك، خلي حضورك يملى عينيا، اغسل خيالي بجروحك. خلي حضورك يملى عينيا يا يسوع، خلي حضورك يملى عينيا يا يسوع، اتغير وعينيا تشوف مجدك بوجهك تشوف. خلي حضورك يملى عليا، قولها مرة كمان، خلي حضورك يملى عليا يا يسوع، الرب قريب لكل الذين يدعونه. خلي حضورك، قلت اطلبوا وجهي، وجهك يا رب نطلب، اتغير وعليا تشوف مجدك بوجهي مكشوف. خلونا نقف لما نيجي نقف قدامك يا يسوع، لما نيجي نقف قدامك يا يسوع، كل عالي يا رب ينحني، كل عالي وكل حاجة يا رب
منظرك واشوفك واترمي في حضنك، لانك مستحق كل المجد. عشان نشوفك، عشان نشوفك ملك متوج، ملك متوج في السماء، وملك متوج على قلوبنا وعلى بيوتنا وعلى حياتنا وعلى كنيستنا. لكي تكثوا باسم يسوع كل ركبة ممن في السماء وعلى الأرض، ويعترف كل لسان أن يسوع المسيح هو رب لمجد الله الآب. جايين يا ملك الملوك نديك المجد، يا من له كل المجد، لأنك وحدك مستحق كل المجد. جايين نقدم لك ذبيحة الحمد، جايين نقدم كل المجد للي ليه الأرض وملؤها المسكونة والساكنين فيها، الذي له كل السلطان كلي القدرة، اللي الجبال تدوب قدامه زي الشمع، الذي يفعل ما يشاء في جند السماء وسكان الأرض، ولا يوجد له ولا يوجد من يمنع يده أو يقول له ماذا تفعل. من مشرق الشمس لمغربها اسمك مسبح يا رب. مفيش نقطة في كل الكون خارج نطاق تأثيرك أو سلطانك. أنت اللي خلقت كل الأشياء وهي بإرادتك كائنة وخلقت. أنت ملك الملوك ورب الأرباب. تعالوا ندي المجد للملك، ملك المجد. يا ملك الملوك عزا وسجود لاسمك المهوب، يا ملك الملوك عزا وسجود Please.
هو الرب وحدك، جند السماء لك يسجد. واحنا جايين يا رب مع جند السماء نسجد ونهتف ونغني ونقول للجالس على العرش وللخروف البركة والكرامة والمجد والسلطان إلى أبد الأبدين. كنيستك يا رب اللي انت فديتها واشتريتها جاية تقدم المجد للحمل المذبوح عنا، لكل المجد لأنك اشتريتنا بدم ثمين، جعلتنا ملوك وكهنة، سميتنا على اسمك، عليت مقامنا، خليت قيمتنا من قيمة يسوع، خليتنا ورثة مع المسيح، ورتنا مكاننا في السماء، وديتنا من دلوقتي يقين الحياة الأبدية. مجدا مجدا للحمل المذبوح عنا يا رب. لولا صليبك ما كناش هنبقى واقفين هنا النهاردة. احنا صار لينا الجرأة والثقة ندخل لقدس الأقداس ونترمي في حضنك بدم يسوع. مستحق هو الخروف المذبوح أن يأخذ الغنى والقدرة والمجد والكرامة والحكمة والبركة. تعالوا كده كنيسة يسوع اللي فداها ندي مجد للحمل، الكل في هيكله قائل مجدا. تعالوا نقول كده مجدا بصوت عالي، مجدا مجدا مجدا. شاور عليه قول له انا بديك المجد يا من ذبحني لأجلي. مرة كمان مجدا مجدا للحمل.
خلونا نغمض عينينا. تعالوا نقدم للرب البركة والقدرة والكرامة والمجد. تعالوا نبارك الرب بكلمتنا. باركي يا نفسي الرب ولا تنسي كل حسناته الذي يغفر جميع ذنوبك. أيوة يا رب، مش هيجي يوم يا رب تتبرى مني أو تقول لي مفيش فايدة فيكي. كل يوم يا رب مراحم جديدة بتقبلني زي ما أنا، وبتبتدي معايا صفحة جديدة، بتعود ترحمني، بتدوس أثامي وبتطرح في أعماق البحر كل خطيتي يا رب، مش بترجع تفكرني بيها. فعلا رحمتك أفضل من الحياة. غفران مش هلاقيه في حتة تانية ولا من حد تاني. باركي يا نفس الرب ولا تنسي كل حسناته الذي يشبع بالخير عمرك. أيوة يا رب، أشهد أشهد يا رب مع يعقوب وأقول صغير أنا عن جميع ألطافك وجميع الأمانة التي صنعت إلى عبدك. يا رب أشهد أنه خير ورحمة بيتبعانني كل أيام حياتي. أشهد أنك تملأ وتسدد كل احتياج بحسب غناك في المجد، وأنه طالب الرب لا يعوزهم شيء من الخير مهما كانت الظروف ومهما كان الاقتصاد ومهما كانت حالتي. تشبعني تشبعني. باركي يا نفس الرب واوعي تنسي كل حسناته الذي يفدي من الحفرة حياتك. يا رب مش بس حفرة الهلاك اللي انت انقذتنا منها، لكن كم الحفر يا رب اللي انت كل يوم بتنقذنا منها ملوش عدد. يا رب انت حتى شر الناس بتستخدمه يا رب لمصلحة ولادك عشان ما يقعوش في حفر. يا رب انا جاي اشكرك على كل طلبة طلبتها وانت استجبتها باللأ اكتر من اللي انت استجبته بالآه، لان اللأ بتاعتك انقذتني من حفرة ويمكن انقذت عيلتي كلها من حفرة كنت هورطهم فيها. مبارك اسمك مبارك اسمك، انت اله صالح. باركي يا نفس الرب ولا تنسي كل حسناته. امين. تعالوا نقف مع بعض ونقرا مع بعض مزمور 145 من عدد 8. خلونا كده نقرأ بصوت واحد، نسمع كده ربنا أصواتنا من عدد 8. الرب حنان ورحيم طويل الروح وكثير الرحمة. الرب صالح للكل ومراحمه على كل أعماله. يحمدك يا رب كل أعمالك ويباركك أتقياؤك. بمجد ملكك ينطقون وبجبروتك يتكلمون، ليعرفوا بني آدم قدرتك ومجد جلال ملكك. ملكك ملك كل الدهور وسلطانك في كل دور فدور. الرب عاضد كل الساقطين ومقوم كل المنحنين. أعين الكل إياك تترجى وأنت تعطيهم طعامهم في حينه. تفتح يدك فتشبع كل حي رضا. الرب بار في كل طرقه ورحيم في كل أعماله. الرب قريب لكل الذين يدعونه، الذين يدعونه بالحق. يعمل رضا خائفيه ويسمع تضرعهم فيخلصهم. يحفظ الرب كل محبيه ويهلك جميع الأشرار. بتسبيح الرب ينطق فمي وليبارك كل بشر اسمه القدوس من الدهر والأبد. الكلام ده بجد على فكرة،
الكلام ده حقيقي. رب يعضد كل الساقطين، يقوم كل المنحنين. رب يشبع، رب يشفي، رب صالح، رب رحيم، رب قريب لكل الذين يدعونه. مستحق كل المجد. بتسبيح الرب ينطق فمي، وليبارك كل بشر اسمه القدوس، وستبصر العيون كم أنت عظيم. بيعمل كده، يشقلب الدنيا، يعمل حاجة مش ممكن يا رب جات على بالك ازاي عشان خاطري. مين زيك يا رب؟ مين زيك؟ انت الرب الوحيد، الوحيد اللي مش بيتفاجئ باللي بيحصل، الرب الوحيد اللي تقدر تستناه وانت واثق انه جاي، جاي، لان خروجه يقين كالفجر. الرب الوحيد اللي ما تتلخبطش فيه، لانه لا بيرجع في كلامه ولا بيغيره ولا بيفاصل فيه. الرب الوحيد اللي تستناه وانت حاطط في بطنك بطيخه صيفي انه جاي. كان في واحده كتبت كلمات على الفيسبوك مشجعه جدا، بتقول كل مره شفت نفسك منحني قدام نفسك، ولا فيك قوه ترفع راسك لفوق، ولا قادر تطلب معونة حتى من أقرب الناس ليك، وكل اللي جواك مش فارقة، أهي أيام
بتتعاش. انتبه انتبه، تمر أنفاس روحه تمر عليك ويجي بقبولات الرضا، ياخدك جوه حضنه ويهمسلك. لن تموت بل تحيا وتحدث بأعمالي. كرامتك من كرامتي يا ابني، كرامتك من كرامتي يا ابني. ولن أخزيك بل سآتي سريعا صانعا بك عجائب، وسوف ترى ما أنا صانعه. كلمات مشجعة جدا، تعالوا نمسك في الكلمات دي. رب يقول النهاردة ما أنا فاعله معك وبك رهيب، بس استناني أنا جاي، حتما سيأتي ونرى المجد. تعالوا مع بعض نسبح ونهتف ونديه المجد وقول يا رب مصدق لا يسقط وعد. ما أنت فاعله معي في بيتي بيا وفي شخصيتي وفي شغلي وفي خدمتي وفي بلدي رهيب. خلونا نقف ونهتف بالكلمات دي.